جديد هون. يلا بسرعة. ما تستحي. يلا فوت من هون دغري. عاملك تنام؟ أنا إنسان كتير منيح، يعني ما بشرب، ما بحشش، ما بظهر على ال weekend، وما بسمع موسيقى، ماني عبء، ماني عبء. بس يمكن صعب تشوفوا هالشي هلا، بس أنا عن جد إنسان منيح. يعني حتى بأكلي، حتى بأكلي أنا نبتة، نبات، نباتي، نباتي. فكرك أنا بدي العيش سامر؟ ها؟ كسرني! كسرني! حسن عيب! يا محمود انا شو عم تولع؟ شو بعمل؟ وينهم؟ مين يا ابني؟ مين؟ عن مين عم تسأل؟ هو شو؟ مين حط؟ انت حطيتهم بجيبتي؟ عم تتهموا كمان؟ لا شو عم تتهموا؟ لا لا شو؟ شو بدك محمود جيب؟ بدك شاي؟ ماي. ماي؟ شاي. ماي. ماي فيك تعمل فيها شاي يعني. ماي ولا شاي؟ ماي وشاي. ماي وشاي. ماي سوا، يلا روح. شوي من ريقك. يعني من وقتها قالت لي انه بس تتوتر تنفس من بيضاتك كانه رمانتين، رمانتين من لون الفوشيا.